السلام عليكم. أطيب تحية للمتابعين ونهاركم سعيد إن شاء الله. من الإسعافات الأولية الفعالة اللي طبقتها لما كنت مساعد طبيب في القوات المسلحة على حالات الأزمات القلبية اللي يرافقها تنمل في الصدر أو حالة الوخز أو حالة الإحساس بثقل على الصدر أو صعوبة التنفس، يجب الجلوس بعدها السعال أو القحة بشكل متكرر، وهذه العملية تؤدي إلى استنشاق كمية من الهواء تساعد على إنعاش الدماغ والقلب والرئتين، مما تخفف الأزمة بشكل فاعل وسريع، علما بأن حالات الأزمات من مثل هذه الأعراض من وسائل الوقاية منها تناول 3 لترات من الماء يوميا، والامتناع عن تناول السكريات والدهنيات، ويجب تناول حبوب مقوي حديد من نوع فيروس سولفيت. وسلامتكم.